السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين. في فيديو النهاردة جمعت لكم وصفات تشرفكم على السفرة في رمضان، وفي نفس الوقت سهلة وسريعة جدا. حبيت اوفر عليكي حيرة كل يوم في رمضان ان انتي بتكوني عايزة تعملي فطار سهل وسريع ويكون طبعا حلو جدا. فيلا بينا نشوف اول وصفة معانا. هعمل معاكم لحمة بالبصل، طعمها وريحتها خطيرة جدا. اول حاجة هنحضرها البصل. معايا بصلتين كبار، 4 فصوص من الثوم، فلفل اخضر بارد او حار زي ما تحبي. انا حباها تكون سبايسي شويه فاستخدمت فلفل حار. هضربهم في محضر الطعام ضرب ناعم، تقدري تضربيه ضرب يعني خشن شويه زي ما تحبي، بس ما يكون ناعم الصوص بيبقى دايب خالص مع اللحم. عايزين تزودوا البصل او تقللوه حسب الرغبه، بس نصيحتي ليكم تزودوا كميه البصل لان انتوا هتاكلوا الصوص اكتر ما هتاكلوا اللحم. بالنسبة للحمة معايا نص كيلو من اللحمة. أنا النهاردة هستخدم شرايح بفتيك. تقدري تستخدمي أي لحمة عندك تقطعيها مكعبات، بس شرايح البفتيك مش هتاخد وقت معاكي في التسوية خالص. تقدري تقطعيها لقطع صغيرة أو تسيبيها بنفس الحجم زي ما أنا هسيبها كده زي ما تحبي. بالنسبة للتسوية على نار عالية هننزل بقى حوالي 4 معالق كبيرة من الزيت، تقريبا ربع كوب، ومعلقة كبيرة من السمنة. إضافة السمنة هتفرق معاكي جدا في الطعم وفي الريحة. تقدري طبعا تستخدمي الكمية كلها سمنة أو زيت المتاح عندك، وتقدري تستبدلي السمنة دي بمعلقة زبدة أو بمعلقة ليا مبشورة، أي حاجة متوفرة عندك. هننزل باللحمة، عايزينها تاخد صدمة وتاخد تشويحة بسيطة، بس أهم حاجة يكون الزيت ساخن جدا. وما تنزليش باللحمة كلها مرة واحدة، ممكن تعمليها على مرتين أو على 3. المهم إن اللحمة تاخد راحتها وتتشوح كويس. لو انتي بتستخدمي لحمة عادية مقطعاها مكعبات ممكن تنزلي بيها كلها مرة واحدة، لان البفتيك بس هو اللي بياخد مكان في الطاسة شوية. هنقلب اللحمة على الجهة التانية. هتلاحظي ان اللحمة وانتي بتقلبيها لو لسه بتشد معاكي لا سيبيها، بتتقلب معاكي بكل سهولة، يبقى هي كده اخدت لون واتشمعت من تحت. تشويحة اللحمة الاول دي هتفرق معاكي في الطعم جدا. خلاص اللحمة دي اتشوحت واخدت لون من ناحيتين، هنبتدي نشوح الجزء التاني. الموضوع سهل جدا ومش هياخد معاكي وقت خالص. كده اللحمة كلها اتشوحت معانا، هنسيبها في طبق على جنب. هننزل بالبصل اللي كنا محضرينه، عايزينه ياخد تشويحة بسيطة خالص وريحته تظهر. اول ما ريحته تظهر هننزل باللحمة. الموضوع مش هياخد يعني دقيقة بالظبط كده، وانزلي باللحمة على طول. هنقلب اللحمة مع البصل كويس، وبعد كده هنبتدي ننزل بالبهارات والتكات بتاعتنا. اول اضافة هنضيفها معلقة صغيرة من السكر. اولا هتدي طعم حلو قوي، واهم فايده ليها ان هي هتخلي اللحمه تستوي بسرعه معانا. بالنسبه للبهارات معايا ورق لورا، معلقه صغيره مليانه من الفلفل الاسود، معلقه صغيره مليانه من بهارات اللحمه، معلقه صغيره مليانه من الكزبره الناعمه، نص معلقه صغيره من 7 بهارات، 2 فص من الثوم يكونوا كاملين. دي هتفرق جدا في الطعم وفي الريحه، وما تقلقيش هم اصلا بيدوبوا مع الصوص ومش بيبانوا خالص. هتقلبي اللحمة مع البصل والبهارات كويس جدا. بعد كده هنزل عليهم بمية مغلية. المية السخنة بتساعد ان اللحمة تستوي اسرع. ما بتنزليش بمية كتير، كل شوية كل ما بتبصي عليها لما بتحسي ان هي محتاجة مية بنضيف لها مية مغلية. هنغطيها ونسيبها تستوي على نار هادية. سيبيها براحتها خالص تاخد وقتها، ومش هتاخد وقت اصلا في التسوية، بس النار الهادية بتفرق في التسوية وبتدي التسوية المظبوطة. هنا كنت بشوف اللحمة ولقيتها محتاجة شوية مية فضفت لها مية مغلية. هترجعي تاني تغطيها وتسيبيها تكمل تسوية. اللحمة عايزة اقول لكم ريحتها قلب البيت، الولاد مستنيين الاكل يخلص، الريحة خطيرة جدا. في تكاية بسيطة بقى هتخلي ريحة اللحمة دي احلى كمان وخطيرة جدا، هتقلب الدنيا اكتر. معايا قرنفل 3 وحدات، وربع معلقة صغيرة خالص من القرفة. الإضافة دي هتفرق معاكي في الطعم وفي الريحة، هتخلي الريحة بقى يعني خطيرة أكتر ما هي كانت خطيرة. خاصة إضافتها يعني لما اللحمة تقرب تستوي ممكن تضيفيها مع البهارات في الأول خالص زي ما تحبي، بس إضافتها في الوقت ده هتعلي من الريحة جدا. بعد كده نزلت بالملح حوالي معلقة صغيرة مليانة. تقدري طبعا تكتري الملح أو تقللي حسب الرغبة. وزي ما انتم ملاحظين احنا ضفنا الملح بعد ما اللحمة قربت تستوي، لأن لو كنا ضفناها في الأول كانت اللحمة هتغيب شوية في التسوية. خلاص اللحمة قربت تستوي، هغطيها واسيبها لحد ما تستوي تماما واللحمة تدوب. شايفين اللحمة بقت دايبة خالص، والصوص خطير واخد لون مظبوط جدا. كده اللحمة بقت مستوية معانا تمام، بس حبيت اضيف اضافة اخيرة يعني فلفل اخضر قطعته قطع صغيرة وضفته كده هيكسر اللون وبيدي طعم حلو. هنقلبه تقليبة ونسيبه بس دقيقة ياخد من طعم الصوص.
شايفين اللحمة خطيرة ازاي؟ هسيبكم بقى مع ريحة اللحمة وصوتها، حاجة كده خطيرة. عندي احساس ان انتوا شامين ريحتها ازاي معرفش، بس هي ريحة وطعم خطيرة. اللحمة بقت جاهزة معانا للتقديم، تقدري تعملي جنبها مكرونة، رز ابيض، رز بسمتي، تاكليها بعيش. بالنسبة لي بحب اكلها مع مكرونة مسلوقة وبيضة، ما بضيفش عليها اي اضافات، بضيف بس عليها اللحمة والصوص بتاعها، او اكلها بعيش وطحينة وشوية سلطة. مفيش احلى من كده. عايزاكم تلاحظوا اللحمة قد ايه دايبة ومستوية، التسوية كانت مظبوطة جدا، وده لان احنا علينا عليها النار في الاول بس في فترة التشويح، لكن بعد كده اثناء التسوية بتهدي النار عليها خالص وبتسيبيها تاخد وقتها في التسوية، هتديكي لحمة دايبة ومستوية جدا وصوص طعمه خطير بجد. الصوص هتقعدي تاكليه اكتر ما هتاكلي اللحمة كمان. الوصفة التانية رز معمر، تقدري تعمليه مع اللحمة ببصل او مع اي اكلة بتحبيها. طاجن رز معمر زي ما الكتاب بيقول طعم وريحة خطيرة، الرز طالع مفلفل جدا والتسوية مظبوطة. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. استخدمت طاجن فخار، تقدري تستخدمي اي صينية متاحة عندك، بس احنا عارفين بصراحة ان الطاجن الفخار بيدي طعم مميز قوي لاي اكلة هتتعمل فيه. نزلت بكيلو من الرز، يعني 5 كوبايات من الرز، غسلهم كويس ومصفيهم كويس جدا من المية، علشان تحددي ان كمية الرز دي مناسبة للطاجن او الصينية اللي انت هتعملي فيها. تكون المسافة الفاضية تقريبا عقلتين من صباعك او عقلتين ونص، بس مش اقل من عقلتين، لان لسه هنضيف السوائل ولسه الرز هيستوي في الفرن. نزلت على الرز ب3 معالق كبيرة من السمنة. الرز المعمر بيحب السمنة، يعني ما ينفعش تعمليه بزيت بس. هتنزلي عليهم ب3 ل4 معالق كبيرة من الزيت. هتنزلي عليهم ب3 معالق كبيرة من القشطة. لو ما عندكيش قشطة تقدري تستبدليها بمعلقة كبيرة من السمنة او معلقة كبيرة من الزبدة، او بكوباية زبادي صغيرة. كل الحاجات دي بتدعم الطعم وبتطعمه كمان. من غير السمنة او القشطة مش هتاخدي طعم الرز المعمر الفلاحي المفلفل. الاضافات دي كلها بتفرق جدا في الطعم. نزلت عليهم بمعلقة كبيرة ونص من الملح. بمعلقة او بايديكي هتقلبي السمنة كويس جدا مع الرز. عايزين الرز يكون متغلف بالسمنة، الخطوة دي بتفرق جدا، هتخلي الرز معاكي مفلفل، وهتلاقي بعد السوا الرز معاكي كده بيلمع وشكله خطير. وكمان بتساعد ان الملح يتوزع كله على الرز، ما تحسيش ان في حتة كان ملح فيها ازيد من حتة. بعد ما قلبت السمنة كويس جدا مع الرز، هنزل بلتر من الحليب الساخن، ويفضل ان يكون حليب كامل الدسم. هنزل عليهم بكوبايتين من المية السخنة. ما ينفعش تقولي ان انا هستخدم الكمية كلها حليب، المية بتساعد ان الرز يستوي معانا كويس، يبقى احنا استخدمنا الحليب والمية بيكونوا سخنين. هتدي تقليبة حلوة كده للرز مع الحليب. علشان تظبطي الرز وسوا مظبوط جدا، انتي بتشوفي كمية السوائل اللي انتي ضفتيها، غالبا بتكون واخدة عقلة كده من صباعك، والمسافة الزيادة بتكون عقلة عقلة ونص، لان الرز لسه هيستوي، واحنا مش عايزين اللبن يفور ويخرج من الطاجن، عايزين الرز يتشبع كويس بكمية الحليب اللي نزلنا بيها. بالنسبة للتسوية انا هسويه في الفرن الغاز عادي خالص، بس بتكوني مشغلة الفرن الاول وبتسخنيه على اعلى درجة حرارة عندك، وبكون مشغلة فرن فقط، ولو عندك مروحة ممكن تشغليها. بتدخليه في اول رف من تحت خالص، وبتسيبيه لحد ما يعمل معاكي الوش ويبقى معاكي بالشكل ده، واول ما يتشرب الحليب تماما بتنقليه في الرف الاوسط، وتخلي درجة الحرارة اقل من المتوسط، وتسيبيه لحد ما يكمل تسوية خالص، وبتدهني وشه دهنة بسيطة خالص من السمنة علشان وشه يفضل طري معاكي، وهيخرج معاكي احلى طاجن رز معمر. ريحته وطعمه بجد حاجة كده رهيبة، اعتقد ان شكله بيتكلم عن نفسه. علشان يطلع معاكي رز معمر ناجح تاخدي بالك جدا من كذا حاجة. اول حاجة كمية السمنة لازم تكون مناسبة مع الرز، ما تقلليش علشان يطلع معاك الرز طعمه حلو. تاني حاجة ان يكون كمية الرز مناسبة لمقاس الصينية او الطاجن اللي هتستخدميه. تالت حاجة وطبعا مهمة جدا عامل التسوية، لازم تكون التسوية مظبوطة جدا زي ما قلتلك علشان يطلع معاكي رز بالجمال والحلاوة دي. عايزاكم تلاحظوا الرز قد ايه شكله خطير، الرز مفلفل جدا. جربوه بالطريقة دي وانتوا ان شاء الله تعملوا احلى طاجن رز معمر. تقدري تعملي جنبيه اي وصفة، لحمة ببصل، خضار، اي حاجة، بس بجد هو كده لوحده حاجة خطيرة، طعمه بيبقى حلو قوي. عايزاكم تلاحظوا الرزاية نفسها بتلمع ازاي، وده فايدة ان احنا الاول قلبنا السمنة كويس جدا مع الرز، والتسوية مظبوطة جدا، يعني مفيش حتة في الطاجن مستوية عن حتة، كله سوا واحد، سوا مظبوط. اتمنى تجربوه بالطريقة دي وتقولوا رأيكم في التعليقات. في الوصفة الثالثة هعمل معاكم كفتة الحاتي، هعملها معاكم بالبرول، كفتة اقتصادية هتديكي كمية وفيرة من وهعمل معاها الكفتة. أرز بسمتي رهيب. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. معايا نص كيلو من اللحمة المفرومة، بصلاية وسط، فلفلاية صغيرة، 2 فص من الثوم.
هتقطعيهم في الكبة. عايزين نفرمهم فرمة ناعمة. هنزل بيهم على اللحمه المفرومه. ولو تلاحظوا هنا انا ما صفيتش البصل، لما باجي اعمل كفته بحب اصفي البصل الاول، بس هنا هنضيف برغل فمش محتاجين ان احنا نصفي البصل. ميه البصل هنا هتساعد ان البرغل يكمل سواه والكفته تكون معانا جوسي. انا كنت ناقعه نص كوب من البرغل لمده نص ساعه في ميه، بعد كده هتصفيه كويس جدا من الميه، مش عايزين يبقى فيه اي سوائل. هنزل بيه على اللحمه المفرومه. هنزل عليهم ب2 معلقه كبيره من الليا، بكون حافظاها في الفريزر وببشرها بتديني النتيجه دي. ما عنديش ليا نستخدم سمنه بلدي. معلقه كبيره من البقدونس الاخضر مقطعه ناعم، معلقه صغيره ممسوحه من البيكنج باودر، معلقه صغيره من الكزبره الناعمه، معلقه صغيره من الفلفل الاسود، معلقه صغيره مليانه من الملح. بعد كده بايدك هتفضلي تعجني فيها لحد ما تبقى الكفته متجانسه، وتيجي تشديها كده تلاقي فيها عروق بسيطه، او ممكن تضربيها في الكبه ضربتين مش اكتر عشان يكون القوام معاكي ناعم. يفضل ان انت تغطي الكفته وتسيبيها في التلاجة مش اقل من ساعه علشان تبقى متبله كويس ويبقى سهل عليك انك تصبعيها. في خليط بحب اجهزه علشان بمسح بيه ايدي وانا بصبع الكفته، بيدي للكفته طعم وتشميع حلوه قوي. عباره عن معلقتين كبار من الزيت، معلقه صغيره من صلصه الطماطم، رشه بسيطه من الفلفل الاسود. هتكوني مجهزه صينيه دهنها كويس بالسمنه، ومعاكي عصيان الشيش طاووق ده، بس العصيان السميكه شويه. طب لو عندك العصيان الرفيعه استخدمي 2 مع بعض. تدهني العصيان كويس جدا بخليط الزيت علشان الكفته ما تلزقش ويبقى سهل انك تخرجيها منها. تاخدي حته من الكفته وتبتدي تفرديها على العصايه بالشكل ده. تفرديها كويس جدا على العصايه، وبعد كده بتمسحي ايدك بالخليط اللي احنا مجهزينه، تبتدي تعملي على الكفته بالشكل ده وبصوابعك عشان تاخدي شكل الكفته اللي بنشتريها من بره. هتعملي الكمية كلها بنفس الطريقة، وما تنسيش تدهني العصيان كويس بالخليط الزيت علشان الكفتة متلزقش منك في العصاية. في سببين ممكن يخلي الكفتة تفك معاكي وانتي بتصبعيها. اول حاجة ان انتي ما تكونيش عجنتيها كويس او ضربتهاش في الكبة زي ما قلتلك، بدل ما تعجني ممكن تضربيها في الكبة ضربتين، او ان انتي ما سبتهاش في التلاجة وقت كفاية فهتلاقيها فكة كده مش عايزة تتماسك. كده الكفتة بقت جاهزة معانا. بالنسبة للتسوية في فرن ساخن مسبقة على درجة حرارة 200، بكون فاتحة فرن فقط في الرف الأوسط، تاخد معاكي 20 دقيقة تقريبا. في الوقت ده هنحضر الرز البسمتي في حلة على النار. نزلت ب3 معالق كبيرة من الزيت، وأول ما الزيت يسخن معاكي هتنزلي ورقتين من ورق اللورا اللي هو ورق الغار، ليمون مجفف واحدة بس، عود من القرفة، 3 حبات من القرنفل، 3 حبات من الحبهان. الحاجات دي كلها بتفرق في طعم الرز قوي. هنزل بمعلقة كبيرة من بهارات الرز البسمتي، دي بجيبها من عند العطار. هتشوحي الحاجات دي مع بعض في الزيت، بتدي نكهه وريحه حلوه قوي لمده دقيقه كده. هنزل عليهم بنص كيلو من الارز البسمتي، تقريبا 3 اكواب. انا بحب اغسله بصراحه واصفيه كويس جدا من الميه، في بينزل بيه على طول من غير ما يغسله. نزلت بربع معلقه صغيره من الكزبره الناعمه، معلقه صغيره مليانه من الملح، مكعب مرقه خضار تقدري تستغني عنه لو مش بتستخدميه. هتشوحي بقى الرز مع البهارات والحاجات دي كلها لمده دقيقه كده، وشمي احلى ريحه بجد، بيكون الرز ريحته حلوه قوي. حاولوا وانتوا بتشتروا الرز البسمتي تنقوا الرز البسمتي الهندي اللي هو حبة الأرز بتاعته بتكون طويلة، لأن النتيجة بتاعته بتكون أحلى كتير. لأن في رز بسمتي تاني بيكون الحبة بتاعته صغيرة شوية مش كبيرة كده، مش بيديكي النتيجة اللي انت عايزاها. بعد كده هسقيه ب4 كوبايات من المية السخنة. طب ممكن تستبدلي المية بشوربة لحمة او شوربة فراخ لو متوفر عندك. هتغطي الرز، واول ما يغلي معاكي هتهدي النار عليه خالص وتسيبيه لحد ما يستوي. في الوقت اللي جهزنا فيه الرز كانت الكفتة استوت، ما اخدتش وقت خالص في التسوية. شايفين لونها، ما احتاجتش ان انا افتح عليها الشواية خالص، والريحة بجد خطيرة. كفتة زي ما الكتاب بيقول. علشان ناكل كفتة كأنها مشوية على الفحم، هتجيبي حلة او صينية وهتنقلي فيها الكفتة كلها. عايزاكم تلاحظوا الكفتة قد ايه مظبوطة ومستوية حلوة قوي ولونها مظبوط جدا. وعلشان ناخد ريحة وطعم الفحم جبت طبق ونزلت الفحمة، كنت مولعاها ونزلت عليها بمعلقة من الزيت اللي كان نازل من الكفتة، وغطيها وسيبيها كده مع بعض ربع ساعة تاخد من ريحة الفحم. هتحسي ان انتي بتاكلي كفتة شويها على الفحم، بجد خطيرة. دايما بنلاحظ ان الكفتة اللي بنشتريها من بره بتكون طرية وجوسي كده، وكمان لما نيجي نقطعها بنحس ان هي بتشد، وده لان هي معجونة مع بعض كويس جدا. شايفين السوا مظبوط ازاي من جوه؟ خطيرة. الرز كمان استوى، الرز طالع السوا مظبوط جدا، الرز مفلفل بجد والريحة رهيبة. عايزة اقولكوا البيت كان مقلوب بريحة الكفتة والرز. كده الاكل بقى جاهز معانا، اكلة سهلة وبسيطة ما اخدتش معانا وقت خالص.
تقدري تعملي جنبها طبق سلطة خضراء وسلطة طحينة. جربي الكفتة بالطريقة دي وان شاء الله تدعيلي، هيطلع معاكي كفتة مشوية احلى من اي كفتة اكلتيها قبل كده. الوصفة الرابعة اللي معانا الحواوشي من الأكلات السهلة اللذيذة جدا اللي مهما تاكلي منها ما تشبعيش. هعمل معاكم الحواوشي بطريقة بسيطة وسهلة جدا، هخليكي تعملي أحلى حواوشي واخد طبقة مقرمشة من بره كده، وفي نفس الوقت اللحمة دايبة دوب ومستوية حلو جدا. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. هحتاج ل5 بصلات وسط، فلفل احمر، فلفل اخضر، طماطمايه، فلفل حار لو بتحبوها سبايسي، 4 فصوص من الثوم هنضربهم في محضر الطعام. هنزل بيهم على نص كيلو من اللحمه المفرومه. ما تقولوش ان كميه البصل كتيره، عايزه اقولكوا هي اللي بتدي للحم طعامه وبتسكرها كده. بعد كده هنزل بالبهارات، معايا معلقه صغيره مليانه من الفلفل الاسود، معلقه صغيره من الكزبره الناعمه، معلقه صغيره من بهارات اللحمه، نص معلقه صغيره من ورق اللورا او ورق الغار مطحون، ربع معلقة صغيرة من الكمون، معلقة كبيرة مليانة من الملح، معلقة ونص من السمنة البلدي أو اللية. أنا استخدمت المرة دي سمنة بلدي لأن مش كلنا متوفر عندنا لية الغنم أو ما يعرفهاش. اللية دي هي دهون الغنم والخرفان، فالمتاح عندك هتستخدميه. هتعجنيها مع بعض كويس جدا. عايزين اللحمة تمتزج مع الخضار والبهارات كويس جدا. بعد كده يفضل ان احنا نسيبها في التلاجة مش اقل من ساعة تتبل وتاخد كده من طعم البهارات والبصل كويس جدا. في الوقت ده هنحضر احلى طبق سلطة، طبق سلطة بسيط بس بجد خطير. في بولة هنزل ب2 خيارة مقطعة مكعبات، عليهم 3 طماطمات، فلفل اخضر، فلفل الوان، 2 فص من الثوم، فلفل حار. هتنزلي عليهم بشوية من البقدونس مقطعاهم ناعم، بصل مقطعاه شرايح بالشكل ده، مقطعة ورقتين من النعناع ناعم. هتنزلي عليهم البهارات، شوية من الكمون، شوية فلفل اسود، شوية من الملح، عصير ليمونة كبيرة، معلقة كبيرة من الخل. علشان تاخدي سلطة متبلة كويس جدا بايديكي كده هتقلبي الخضار مع البهارات عشان تتبل كويس. اخر اضافة معانا كوب من الماء المثلج، تقدري تزودي المية او تقللي حسب رغبتك. كده طبق سلطة بقى جاهز معانا. هنغطيه ونسيبه في التلاجة لمدة ساعة يتبل وبيبقى طعمه احلى كتير. اللحمة بقت جاهزة معانا. هعمل معاكم الحوش بالعيش البلدي. عايزين نعمله بطريقة سهلة وبسيطة وسريعة ما ياخدش معانا وقت. بتجيبي العيش البلدي وبتفتحيه فتحة صغيرة، وما بتجيبيش العيش الحجم الكبير. انتي هتروحي للفرن تقولي له عايزة عيش للحوشي، بيديهولك بالحجم ده وبيديهولك ساعات كمان نص تسوية، يعني بيديهولك بجد بيبقى حلو قوي. هتفتحي العيش كله عشان تبقى الحاجة جاهزة معاكي. بعد كده هتاخدي اللحمة بالكمية اللي انت عايزة تحشيها وتكوريها بالشكل ده وتحشي العيش. عايزة اقولك انت ممكن تزودي كمية اللحمة او تقلليها حسب رغبتك. بالنسبة لي بحشيها بكمية متوسطة، ولا هي كتير قوي ولا هي قليلة. عايزه اقول لكم اولادي وهم صغيرين خاصه ابني الكبير كنت بقوله انت بتحب الحواوشي بريحه اللحمه، كان ما بيبقاش عايز اي لحمه في الحواوشي. لكن دلوقتي الحمد لله بقى من عشاق الحواوشي. هتعملي الكميه كلها بنفس الطريقه. بالنسبه للتسويه، في فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 200 هتجيبي صينيه او الصاج بتاع الفرن وتدهنيه كويس جدا بالسمنه، وبعد كده توزعي عليه الحواوشي بالشكل ده وهتبتدي تدهني الحواوشي بسمنة. الموضوع ده بيدي ريحة حلوة جدا للحواوشي وبيخليه ياخد الطبقة المقرمشة. تدخلي الحواوشي في الرف الأوسط في الفرن. عايزة أقولك ما بياخدش وقت في التسوية خالص. أول ما تحسي إنه أخد لون من تحت بتقلبيه على الناحية التانية علشان ياخد لون من الجهتين ويتحمر ويستوي كويس. وطبق السلطة بتاعنا الجميل بقى جاهز. كده عملنا احلى حواوشي واحلى طبق سلطة. مش عايزين اكتر من كده، اكلة سهلة وبسيطة جدا. اعتقد شكل الحواوشي بيتكلم عن نفسه. الحواوشي السوا بتاعه مظبوط جدا وطعمه وريحته خطيرة. عايزة اوريكم شكل الحواوشي من جوه، اللحمة ازاي مستوية واللحمة متماسكة، وده لان احنا عاجنينها مع بعض كويس جدا. سامعين صوت القرمشة؟ واخد طبقة مقرمشة وفي نفس الوقت طري. اللحمة من جوه طرية وجوسي جدا. اتمنى تجربوا الطريقة وتقولوا رأيكم في التعليقات. الوصفة الخامسة الكبدة الاسكندراني، هخليكي تعملي احلى كبدة اسكندراني، طعم وريحة خطيرة هتجنن اي حد هيدوقها او يشم ريحتها فعلا. جربيها بالطريقة دي وانت هتعتمديها. معايا نص كيلو من الكبدة مقطعاه لشرايح رفيعة بالشكل ده. ومحضر الطعام هنزل ب9 فصوص من الثوم وواحدة فلفل اخضر. بالنسبة للبهارات، معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من الكاري، متستغربيش من اضافة الكاري
عايزه اقولك طعمه مش بيبان خالص، هو بيضيع من زفاره الكبده تماما. معلقه صغيره من الكزبره الناعمه، معلقه صغيره فلفل اسود، نص معلقه صغيره من الكمون. هتفرمي في محضر الطعام، هتاخدي نص الخليط ده وتنزلي بيه على الكبده تتبليها. بتتبليها لمده 10 دقايق ربع ساعه بالكتير، ما بتسيبهاش كتير في التتبيله. بالنسبه للتسويه بتجيبي اكبر طاسه عندك، ونزلت بمعلقه كبيره من الليا مقطعاها مكعبات ليا ضاني. تقدري تستبدليهم بمعلقه كبيره من السمنه البلدي، بس اللي دي هي اللي بتدي ريحه حلوه قوي للكبده. ونزلت بربع كوب من الزيت. الكبده بتكون عايزه زيت كتير، ما ينفعش تقللي كميه الزيت في الكبده، مش هتطلع معاكي مفلفله. واول ما الزيت يسخن معاكي هتنزلي ببقيه التتبيله، هتشوحيها كويس مع الزيت. وبعد كده هتنزلي بالكبده. لازم الزيت يكون سخن جدا قبل ما تنزلي بالكبده، لو الزيت مش سخن قوي الكبده هتنزل ميتها. طب لو انت استخدمتي حجم طاسة اصغر من كده، ما تنزليش بالكبدة كلها مرة واحدة، هتقسميه على مرتين، تنزلي بجزء الاول وتديله تشويحة، وبعد كده تنزلي بالجزء التاني. لكن انا الطاسة اللي انا مستخدماها كبيرة نوعا ما، فنزلت بالكبدة كلها مرة واحدة. بتشوحيها كويس مع الزيت، ولو حسيتي ان الزيت كميته قليلة زودي زيت كمان. الكبدة متاخدش وقت في التسوية خالص، هتقلبيها شوية كده وهتلاقيها بقت معاكي بالشكل ده. الكبدة بتستوي على طول، هي تعتبر كده استوت. شايفين شكلها ولونها مظبوط جدا. هتنزلي على الكبدة بمعلقة كبيرة من الخل الأبيض وهتشمي أحلى ريحة للكبدة. الكبدة كده يعتبر بقت جاهزة معانا، في إضافات بسيطة خالص. بحب أقطع فلفل أخضر لشرايح بالشكل ده وأنزل بيها على الكبدة، بتاخد من طعم الكبدة وبتدي طعم حلو قوي. هتقلبي الفلفل مع الكبدة كويس، وآخر إضافة معلقة كبيرة من عصير الليمون. بتضيفي عصير الليمون ده لما خلاص هتقدمي الكبدة بتكون جاهزة للتقديم، ده بنضيفه آخر حاجة خالص. وبكده هتاكلي وتشمي احلى كبده اسكندراني. الكبده الاسكندراني تقدري تعمليها كوجبه فطار في رمضان، تبقى لذيذه وشهيه جدا. تعملي جنبيها رز، مكرونه، اي حاجه. انا بالنسبه لي بحب اكلها بعيش وطحينه. يلا جربوها وقولي رايكم في التعليقات. وصفتنا الجايه دي بقى وصفه قريبه من قلبي جدا، واعتقد هي قريبه من قلب ناس كتير. هعمل معاكم ان شاء الله احلى صينيه مكرونه بالبشاميل. صينية كده بتدخل على القلب مش على المعدة، صينية مكرونة غرقانة بصوص البشاميل. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. أول حاجة هنحضرها للمكرونة البشاميل اللحمة المفرومة. نزلت في طاسة بمعلقة كبيرة من السمنة، تقدري تستخدمي زبدة أو زيت المتاح عندك. وأول ما السمنة سخنت معايا نزلت بنص كيلو من اللحمة المفرومة. بتقلبي اللحمة مع السمنة كويس جدا علشان اللحمة تكون مفلفلة معاكي. وأول ما اللحمة المفرومة تبقى معاكي بالشكل ده هتنزلي عليها بالبصل. كمية البصل حسب رغبتك. انا نزلت ب2 بصله كبيره، انتي ممكن تنزلي ببصلايه واحده صغيره او وسط حسب ما انتي بتحبي كميه البصل مع اللحمه المفرومه. بالنسبه لي بحب كميه البصل مع اللحمه المفرومه تكون كتيره شويه، بحيث ان البصل بيسكر اللحمه وبيديها طعم حلو قوي. هنزل بالبهارات. نزلت ب2 معلقه صغيره من الملح، يعني تقريبا معلقه كبيره مليانه. معلقه صغيره مليانه من الفلفل الاسود، اللحمه المفرومه بتحب الفلفل الاسود. معلقة صغيرة من الكزبرة الناعمة، نص معلقة صغيرة من البصل البودر، نص معلقة صغيرة من الثوم البودر، رشة بسيطة من الكمون، نص معلقة صغيرة من بابريكا، 3 فصوص من الثوم مفرومين ناعم. هتقلبي البهارات كويس جدا مع اللحمة المفرومة. وعايزة اقولك مجرد ان انت تقلبيها مع اللحمة كده هتشمي احلى ريحة للحمة المفرومة. اللحمة المفرومة مبتاخدش وقت في التسوية خالص، هتلاقيها استوت معاكي على طول. بعد ما اللحمة استوت نزلت عليها بفلفلاية خضرا مقطعاها، معلقة صغيرة من 7 بهارات. اضافة ال7 بهارات في الاخر بتفرق جدا في ريحة اللحمة المفرومة. لو بتحبي المكرونة بشاميل من غير طماطم او اي صلصة تقدري تستخدمي اللحمة المفرومة في شكلها ده، لكن انا بحب انزل عليها بعصير طماطم. هنزل عليها بكوبايتين من عصير الطماطم، 2 معلقة كبيرة من صلصة الطماطم. عصير الطماطم اللي انا استخدمته ده يعتبر متسبك شوية، لان انا كنت ببقى مجهزاه وسايباه في الفريزر، فما بياخدش معايا وقت خالص. بتسيبيها بس تغلي غلوتين وبتقفلي عليها وبتبقى جاهزة معاكي. طيب لو انت لسه ضاربة الطماطم حالا مفيش مشكلة، بتنزلي بيها قبل ما بتنزلي بالفلفل الاخضر، وبتسيبيها تتسبك شويه مع اللحمه المفرومه، وبتنزلي بالفلفل الاخضر اخر حاجه. وبس كده. عايزه اقول لكم اللحمه المفرومه ريحتها وشكلها شاهي جدا. وكده اللحمه المفرومه بقت جاهزه معانا. في حله فيها ميه بتغلي نزلت بكيلو الا ربع من المكرونه القلم. ما بتخليش المكرونه تستوي 100%، بتخليها مثلا تقريبا 80% سوا وتبقى معاكي بالشكل ده. هتصفيها من الميه وما ترميش الميه بتاعه المكرونه لان احنا لسه هنستخدمها. يلا نحضر احلى صوص بشاميل. في حلة نزلت بكوباية كبيرة زائد 2 معلقة كبيرة من السمنة والزيت. انا عاملة ميكس بين السمنة والزيت، تقدري تعملي ميكس بين السمنة والزبدة، تستخدمي زيت بس زبدة بس زي ما تحبي.
واول ما الزيت بيسخن معاكي بتنزلي بكوبايه وربع من الدقيق، هتقلبي الدقيق مع الزيت كويس جدا. انا عايزه الدقيق يستوي وما يبقاش طعمه باين في صوص البشاميل، فبتخلي درجه الحراره اقل من المتوسط وبتسيبيه ياخد وقته خالص مع التقليب المستمر لحد ما يبقى معاكي بالشكل والقوام ده. بعد كده هتنزلي بلتر من الحليب، بتكون ايد بتقلب وايد بتنزل بالحليب، والحليب بيكون دافي بسيط او بارد من التلاجة عادي. بلاش يكون سخن، يعني ما تبقيش لسه غلياه وتنزلي بيه هيكلكع معاكي. والنار بتكون زي ما قلتلك اقل من المتوسط، وتفضلي تقلبي بالشكل ده علشان الدقيق ما يكلكعش معاكي مع الحليب. قلت عليهم تقريبا بكوبايتين ل3 كوبايات من ميه سليق المكرونه اللي انا قلتلكوا اوعي ترموها، تفرق جدا في قوام وطعم الصوص البشاميل. تقدري تستخدمي الكميه كلها حليب زي ما انت حابه. مع الخطوات اللي قلتلك عليها والتقليب المستمر، خليط الصوص البشاميل هيبقى معاكي كريمي بالشكل ده. بعد كده هنبتدي ننزل عليه بالبهارات، معلقة صغيرة من الملح، طرف المعلقة كده ورق لورا مطحون اللي هو ورق الغار، ممكن تستخدميه ورق صحيح مفيش مشكلة، نص معلقة صغيرة فلفل اسود، مكعب مرقة خضار اختياري تقدري تستغني عنه، بس لو مش هتضيفيه هتزودي الملح شوية. نزلت باتنين مثلث جبنة تقدري تستغني عنهم، بس عايزة اقولكم بيفرقوا جدا في الطعم. هتقلبيهم مع الصوص البشاميل كويس جدا. عايزه اقول لكم الصوص قد ايه كريمي، تقدري تتحكمي في قوام الخليط حسب ما انت عايزه، ممكن تزودي شويه من الحليب او من شويه ميه سليق المكرونه لو حسيتي ان الصوص بقى تقيل معاكي. لو حسيتي ان انت بعد ما عملتي كل الخطوات دي بس صوص البشاميل لسه مكلكع معاكي، ممكن عادي خالص تضربيه في الخلاط او بالهاند بلندر، هيبقى القوام كريمي معاكي جدا. وعايزه اقولك لو الصوص برد معاكي ولقيتيه تقيل قوي، ممكن من غير ما تزوديه تضربيه بالهاند بلندر او في الخلاط، هيبقى القوام معاكي كريمي جدا. كده صوص البشاميل بقى جاهز معانا. هتجيبي الصينيه او القالب اللي انت هتستخدميه وتسوي فيه المكرونه، وتدهني كويس بالسمنه من تحت. بعد كده هتنزلي بصوص البشاميل، يعني اول طبقه كده من صوص البشاميل. احلى حاجه بالنسبه لي في المكرونه البشاميل ان هي تبقى غرقانه بصوص البشاميل، فظبطيها على قد ما تقدري. بعد كده هنزل بطبقه من المكرونه، بعد كده هنزل عليها تاني بصوص البشاميل. عايزه اقول لكم صوص البشاميل كل ما بيبرد بيتقل، فانا بصراحه بكون محضره جنبي الهاند بلندر، كل ما احس انه تقل بديله ضربه كده بالهاند بلندر عشان يرجع يخف معايا تاني. بعد كده بتنزلي باللحمه المفرومه، كميه اللحمه المفرومه اللي هتنزلي بيها حسب رغبتك، يعني ممكن ما تستخدميش نص كيلو اللحمه المفرومه كله. بعد ما توزعي اللحمه كويس هتنزلي عليها بطبقه من المكرونه. بعد كده بايدك بتساوي سطح المكرونه بس ما بتضغطيش جامد قوي، احنا عايزين السطح يبقى متساوي بس. هتنزلي باخر طبقه من صوص البشاميل وتسويه بالشكل ده. اخر اضافه دي اضافه اختياريه، انا بحب ارش شويه جبنه موتزاريلا كده على الوش، بتدي لون وطعم حلو قوي لصينيه المكرونه، بس طبعا تقدري تستغني عنها وممكن تستبدليها بمعلقه كبيره من القشطه، او تستبدليها ببيضه للي بيحب يضيف بيض على صوص البشاميل. ممكن ما تضيفيش اي حاجه من الحاجات دي، ولما تفتحي عليها الشوايه هتتحمر عادي وتاخد لون جميل. بتدخليها في فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 200 في الرف الاوسط، تقريبا هتاخد معاك تلت ساعه، مش بتاخد وقت خالص لان كل حاجه فيها مستويه بالفعل. ممكن تفتحي عليها الشواية في الآخر. المكرونة وهي لسه سخنة ولسه خارجة كده بتكون خطيرة، بتكون المكرونة سايحة مع صوص البشاميل، فعلا رهيبة. أنا عن نفسي بحب أكلها وهي لسه سخنة كده. تقدري تستني عليها تبرد شوية لو بتحبي ان انتي تخرجيها قطع متماسكة زي ما انتي عايزة. بصراحة المكرونة البشاميل في كلتا حالاتها خطيرة، سواء هي سايحة كده أو هي قطع متماسكة. جربوا المكرونة بالطريقة دي وبجد ان شاء الله هتعجبكم جدا. مكرونة بشاميل زي ما الكتاب بيقول كل حاجة فيها مظبوطة، الصوص والمكرونة واللحمة المفرومة رهيبة. الوصفة دي بقى من الوصفات اللي ما يختلفش عليها اتنين، وصفة سهلة وبسيطة وبتنجز معاكي. كفتة الفراخ او كباب الدجاج، كفتة اقتصادية وتنجز معاكي في اي وقت، تقدري تعمليها على العزومات في رمضان هتشرفك. وهعمل معاها ارز بسمتي بالخضار، طعم وريحة في منتهى اللذيذة. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. في محضر الطعام هتنزلي ببصلة وسط معاهم فلفلاية خضرا وسط، هتضربيهم في محضر الطعام. بعد كده هتصفي البصل كويس جدا من ميته، مية البصل هنسيبها على جنب لان احنا لسه هنستخدمها. معايا نص كيلو من صدور الفراخ، بتغسليها كويس جدا وبتصفيها من المية كويس جدا، مش عايزين يكون فيها اي سوائل. هتقطعيها بالشكل ده وهنفرمها في محضر الطعام او في نفس الكبه اللي ضربنا فيها البصل. هنزل عليهم ب50 جرام من اللي هي الضاني، ممكن تستخدمي اي دهون عندك متوفره، ممكن تكتري كميه الدهون عن كده، بس انا عايزه الكفته تكون خفيفه مش دسمه، بس بلاش تقلليها عن 50 جرام، هتطلع معاكي الكفته ناشفه. احنا عارفين ان صدور الفراخ دايما بتكون خفيفه ما فيهاش اي دهون. وعايزه اقولك ان ميزه كفته الفراخ ممكن تعمليها بوراك، مش لازم بس صدور.
المتوفر عندك. هنزل عليهم شوية من البقدونس مقطعاه ناعم، فصين من الثوم مفرومين ناعم. هتنزلي عليهم بمعلقة كبيرة من البقسماط الناعم، لو مش متوفر ممكن تنزلي بمعلقة كبيرة من الدقيق. نزلت عليهم بمعلقة صغيرة ونص من الملح، معلقة صغيرة مش مليانة قوي فلفل اسود، نص معلقة صغيرة بصل بودر، نص معلقة صغيرة ثوم بودر، نص معلقة صغيرة بابريكا، نص معلقة صغيرة كزبرة ناعمة. بعد كده بايدك هتعجنيهم مع بعض كويس جدا. يفضل ان انت تغطيها وتسيبيها في التلاجة مش اقل من ساعة، الخطوة دي مهمة جدا. هتبقى الكفتة اتبلت معاكي كويس، وكمان هيبقى سهل عليكي تصبعيها وتشكليها. مية البصل اللي كنا سايبينها على جنب هننزل عليها بمعلقة كبيرة من الصلصة، شوية من الفلفل الاسود، شوية من الملح، 2 معلقة كبيرة من الزيت، عصير نص ليمونة. هتقلبي الميكس الخطير ده مع بعضه كويس جدا. عايزة اقول لكم الخليط ده بيفرق جدا في طعم ولون الكفتة سبتها في التلاجة تقريبا ساعتين، كل ما تسيبيها في التلاجة وقت اطول هتاخدي نتيجة افضل. بتبلي ايديكي ميه الاول قبل ما بتبتدي تصبعي الكفته، علشان الكفته ما تلزقش في ايديكي ويبقى سهل معاكي انك تصبعيها. هستخدم عصيان شيش طاووق علشان اصبع عليها الكفته. قبل ما بتستخدمي العصيان بتنقعيها في ميه سخنه لمده نص ساعه علشان الكفته ما تلزقش معايا في العصيان، ويبقى سهل ان انا اخرج الكفته منها. بعد كده بتصبعي الكفته على العصيان بالشكل ده، وعلشان ناخد شكل الكفته اللي بنحبه بنمشي عليها بصوابعنا بالشكل ده. انا استخدمت ورق زبده على صينيه ودهناه دهنه بسيطه خالص من الزيت عشان اتاكد انه ما يلزقش، لكن لو مش هتستخدمي ورق زبده هتدهني الصينيه كويس جدا بالسمنه. هتصبعي الكفته كلها بنفس الشكل والطريقه دي. زي ما انتم ملاحظين من نص كيلو من صدور الفراخ عملنا كميه حلوه قوي من كفته الفراخ او كباب الدجاج. بعد ما تخلصي الكميه كلها تبتدي تدهنيها بالخليط اللي احنا كنا محضرينه. بالنسبة للتسوية أنا بسويها تحت الشواية فقط، بتدخليها في الرف الأوسط وبتكوني فاتحة شواية فقط، مش بتبقي فاتحة فرن خالص. وأول ما تحسي إن هي بدأت تستوي وتاخد لون من فوق هتخرجيها وتقلبيها وترجعي تدهنيها تاني بالخليط. عايزة أقول لكم ما بتاخدش وقت في التسوية خالص، كفتة الفراخ بتستوي بجد في وقت سريع جدا. الأكلة دي من الأكلات اللي بتنجز معاكي وبتعمليها بسرعة جدا. في الوقت اللي الكفتة بتستوي فيه هنحضر الرز. في حلة نزلت ب4 معالق كبيرة من الزيت، نزلت عليهم ببصلاية صغيرة مقطعاها بالشكل ده. أول ما البصل ريحته تظهر هتنزلي عليه بجزرة مقطعاها مكعبات. هتشوحي الجزر مع البصل الاول لمده دقيقه. انا نزلت بالجزر الاول لان الجزر اللي انا استخدمته فريش فياخد وقت في التسويه عن البسله المفرزه. نزلت بكوب من البسله المجمده، تقدري تزودي كميه الخضار او تقلليها حسب رغبتك. نزلت بنص فلفلايه حمراء مقطعه لقطع صغيره. هتنزلي عليهم بورق لورا، عود قرفه، ليمون مجفف. الحاجات دي كلها بتدي نكهه وطعم حلو قوي للرز. تديهم تشويحة مع بعض. بعد كده تنزلي عليهم ب3 كوبايات من الرز البسمتي. الرز انا بغسله الاول قبل ما بستخدمه عشان تاخدي رز بسمتي مفلفل. بتشوحيه مع الخضار مش اقل من دقيقة. نزلت عليهم بمعلقة صغيرة مليانة من الملح، نص معلقة صغيرة من الكزبرة الناعمة، نص معلقة صغيرة من السبع بهارات، معلقة كبيرة من بهارات الأرز بسمتي، مكعب مرقة خضار أو أي طعم بتحبيه. هتنزلي عليهم بمية مغلية. لكل كوباية رز بسمتي كوباية ونص من المية، يعني انا استخدمت تقريبا 4 كوبايات ونص. هتسيبيه على نار هاديه لحد ما يستوي تماما. يلا نحضر احلى طبق سلطه مشاوي. نزلت ببصلايه كبيره مقطعه شرايح، طماطميه مقطعه شرايح، شويه من الكزبره الخضراء، معلقه كبيره من الخل الابيض، 2 معلقه كبيره من عصير الليمون، شويه من الكمون، شويه من الملح. هتقلبيهم مع بعض كويس جدا. عايزه اقول لكم السلطه دي بتبقى طعمها مميز جدا جنب اي مشويات بتعمليها. يفضل ان انت تسيبي السلطه في التتبيله مش اقل من نص ساعه علشان تاكلي احلى طبق سلطه. الكفته في الوقت ده كانت استوت وبجد ريحتها خطيره. عايزاكم تلاحظوا الكفته بتطلع بسهوله من العصيان، وده لان احنا زي ما قلت لكم كنا نقعينها في ميه سخنه. اظن شكل الكفته بيتكلم عن نفسه. الكفته طريه جدا وفي نفس الوقت متماسكه. عايزه اقول لكم رهيبه بجد، لازم تجربوها بالطريقه دي. الطريقه دي مظبوطه جدا، فعلا احلى طريقه تعملي بيها كفته الفراخ. عايزاكم تلاحظوا قد ايه الكفته طريه ومتماسكه من جوه، بجد جوسي جدا، رهيبه. السوا بتاعها مظبوط قوي قوي. تقدري تاكليها مع عيش والسلطه وطحينه من غير ما تعملي جنبها اي حاجه، او ناكلها مع الارز البسمتي اللي احنا عاملينه الخطير ده. رز بالخضار طعمه وريحته خطيره. مين ما بيحبش طاجن اللحمة المفرومة اللي بنروح نشتريه من عند محلات الكشري؟ بيبقى حاجة كده ليها طعم وريحة مميزة. خليكي ان شاء الله في البيت تعملي احلى طاجن المكرونة باللحمة المفرومة بنفس طعم وريحة محلات الكشري. فيلا بينا نشوف الطريقة. اول حاجة هنحضر اللحمة المفرومة في طاسة على نار متوسطة. نزلت بمعلقة كبيرة من السمنة او ممكن تستبدليهم ب2 معلقة كبيرة من الزيت. واول ما السمنة تسخن معاكي هتنزلي بنص كيلو من اللحمة المفرومة. هتدي اللحمة المفرومة تشويحة الأول وتخليها تبقى متغلفة كويس بالسمنة. وأول ما تبقى معاكي اللحمة المفرومة بالشكل ده هتنزلي بالبصل. بالنسبة لكمية البصل حسب ما بتحبي البصل كتير انزلي ببصل كتير، قليل زي ما بتحبي. بالنسبة لي استخدمت 2 بصلة كبيرة ضربتهم في محضر الطعام. أنا بحب البصل يكون ظاهر مع اللحمة المفرومة، بيفرق جدا في الطعم.
هقلب البصل مع اللحمه المفرومه كويس بالشكل ده. بعد كده هنزل عليهم ب2 فص من الثوم مفرومين ناعم. بالنسبه للبهارات هنزل بمعلقه صغيره مليانه من الفلفل الاسود، معلقه صغيره من الكزبره الناعمه، معلقه صغيره ونص من الملح، ممكن تزودي الملح حسب الرغبه، واخر حاجه معلقه صغيره من 7 بهارات. هتقلبيهم مع اللحمه المفرومه كويس جدا وهتشمي احلى ريحه للحمه المفرومه. هتنزلي عليهم بربع كوبايه من الميه المغليه، هتساعد ان اللحمه تستوي معاكي كويس وهتخلي اللحمه تتشرب للبهارات، وبجد بيبقى طعمها وريحتها حاجه كده خطيره. بعد ما بتستوي معاكي تماما هتنزلي عليها بفلفلايه خضراء مقطعاها مكعبات بالشكل ده، هتقلبيها مع اللحمه المفرومه تقليبتين كده، مجرد ان هي تاخد من طعم وريحه اللحمه المفرومه، وهتقفلي عليها النار، وبكده اللحمه المفرومه بقت جاهزه معانا. تاني حاجه هنجهزها الصلصه. في حله نزلت ب4 معالق كبيره من الزيت، هنزل عليهم ببصلايه صغيره فرموها ناعم. هتقلبي البصل مع الزيت كويس جدا، واول ما البصل ريحته تبتدي تظهر معاكي هتنزلي عليهم ب2 فص من الثوم مفرومين ناعم. هتشوحي البصل لحد ما يصفر معاكي ويبقى باللون والشكل ده. بعد كده هتنزلي عليهم بعصير كيلو من الطماطم. هتنزلي عليهم بنص معلقه صغيره من السكر. هتقلبيهم مع بعض كويس جدا. بعد كده هتغطي الحله وتسيبيهم على نار متوسطه يغلوا لمده دقيقتين. احنا مش عايزين الصلصه تتسبك معانا، صلصه الطاجن لازم تكون معانا خفيفه. بعد كده هنبتدي ننزل بالبهارات. معايا معلقه كبيره من الملح، معلقه صغيره من الفلفل الاسود، معلقه صغيره من الكزبره الناعمه، نص معلقه صغيره من الكمون، معلقه صغيره مش مليانه من البابريكا. هتقلبي البهارات مع الصلصه كويس جدا علشان الصلصه يكون لونها احمر اكتر وادعم الطعم. نزلت ب2 معلقه كبيره من صلصه الطماطم. بعد كده هتغطيها وتسيبيها على النار لمده دقيقه مش اكتر من كده، مش عايزين الصلصه تتسبك او تتقل معانا. كده الصلصه بقت جاهزه معانا، ولو حسيتي ان هي تقلت معاكي تقدري تضيفي لها ميه سخنه علشان تخففيها. اخر اضافات بنضيفها للصلصه بتفرق جدا في الطعم والريحه: معلقه كبيره من الثوم المفروم ناعم، معلقه صغيره من ال7 بهارات، 2 معلقه ل3 معالق كبيره من الخل الابيض. هتقلبيهم تقليبه كده وتسيبيهم يغلوا غلوه على النار، وهتقفلي عليها، وبجد هيبقى معاكي احلى صلصه طماطم، طعم وريحه في منتهى اللذاذه. بعد ما جهزنا اللحمه المفرومه والصلصه نقدر نعمل احلى طاجن مكرونه. هستخدم هنا طاجن فخار بتدهنيه كويس جدا بالزيت علشان يبقى سهل ان انت تقلبي الطاجن. بعد كده هننزل بطبقه من اللحمه المفرومه. الكميه طبعا ترجعلك، بتحبي اللحمه المفرومه كتيره او قليله حسب ما بتحبي، بس اهم حاجه ان انت تضغطي على اللحمه المفرومه علشان تكون طبقه متماسكه. بعد كده هننزل عليها بمعلقه كبيره من الصلصه، ووزعي الصلصه كويس. بعد كده هنزل بالمكرونه، مكرونه قلم. المكرونه بستخدمها من غير ما اسلقها. اهم حاجه ان انت ما تمليش الطاجن كله بالمكرونه، على الاقل تسيبي حوالي عقله ونص كده في الطاجن. لو حابه تستخدمي مكرونه مسلوقه ممكن تسلقيها نص سلقه، بس اللي بيفرق ان انت تستخدمي مكرونه مسلوقه ومش مسلوقه قوام الصلصه. بمعنى ان انت لو هتسلقي المكرونه نص سلقه الاول خلي الصلصه معاكي تقيله وسبكيها، لكن لو هتستخدمي مكرونه بدون سليق يبقى لازم الصلصه تكون معاكي خفيفه خالص علشان تستوي معاكي كويس. زي ما انتم ملاحظين انا بسقي المكرونه بالصلصه، وخلي الصلصه تغطي المكرونه، يعني يا دوبك تغطيها ما تكونش اكتر من كده. عايزه اقول لكم ان انا حسيت ان قوام الصلصه هنا تقيل شويه فخففت بميه، بس اهم حاجه لازم تلاحظيها لما تخففي الصلصه بميه ان لازم تكون ميه سخنه مغليه. وكمان تخلي بالك من ملح الصلصه لان ممكن بعد ما خففتيها الملح يكون قل شويه. اهم حاجه توزعي الصلصه على المكرونه كويس، وبمعلقه كده بتخلي الصلصه تدخل ما بين المكرونه وتضغطي على المكرونه كويس. هعمل طاجن مكرونه تاني، مش لازم يكون الطاجن اللي انت هتستخدميه فخار، ممكن تستخدمي اي طاجن متاح عندك، ستانلس، الومنيوم، فخار. المهم ان انت تدهنيه كويس جدا بالزيت. بالنسبه للتسويه وانت شغاله في طواجن المكرونه بتكوني مشغله الفرن على اعلى درجه حراره عندك، بتسيبيه يسخن لحد ما تجهزي الطواجن. بالنسبه بقى للطواجن لازم تغطيها كويس. لو الطاجن ليه غطا غطيه بالغطا، ولو هتغطيه بغطا حله زي ما انا استخدمت لازم تكون ايد الغطا تكون معدن مش بلاستيك علشان ينفع تدخل الفرن، لو بلاستيك هتسيح منك في الفرن. بالنسبه للطاجن التاني انا هغطيه بورق زبده وفوقيه ورق فويل. اهم حاجه ان انتي بتقفليه كويس جدا علشان يكون محكم الغلق، مش عايزين يخرج منها اي بخار لان البخار هو اللي بيساعد ان المكرونه تستوي كويس. بالنسبه للتسويه زي ما قلت لكم بنكون مشغلين الفرن واحنا شغالين على اعلى درجه حراره، وطبعا بنكون مشغلين فرن بدون شوايه. بتسيب الطاجن في الفرن لمده 10 دقايق على الدرجه العاليه، وبعد كده بتخلي درجه الحراره على 180. الطاجن ده هياخد تقريبا معاكي من نص ساعه لساعه الا ربع حسب سمك الطاجن وكميه المكرونه اللي في الطاجن. بعد نص ساعة بتبصي عليها وبتشوفيها، لو حسيتي ان هي شربت الصلصة كلها ولسه ما استوتش كويس تقدري تزودي لها شوية مية مغلية. بالنسبة لي بعد ساعة الا ربع بالظبط الطاجن كانت استوت، وبجد كان السوا مظبوط جدا. دلوقتي هنقلب مع بعض اول طاجن. اهم حاجة بتخبطي عليه بالشكل ده علشان يتقلب معاكي كويس وما يبقاش فيه حاجة لازقة في الطاجن.
شايفين الجمال ولا الريحة؟ بجد كانت خطيرة جدا. الطاجن ده من الأكلات السهلة البسيطة، ما بتاخدش وقت خالص في عمايلها، تقدري تعمليه في العزومات، بجد حاجة كده هتشرفك، وطعمها وريحتها في منتهى اللذاذة. وده الطاجن التاني، طاجن مكرونة باللحمة المفرومة، من الطواجن اللي لازم تجربوها لأن بجد النتيجة بتاعتها خطيرة، وطاجن سهل وبسيط ما أخدش معانا وقت خالص في عمايله، طعم وريحة في منتهى اللذاذة. عايزة اقول لكم ريحته احلى كمان من الطواجن اللي بنشتريها من بره. واللي بيخاف انه يستخدم مكرونة مش مسلوقة وما تستويش معاه، لا جربوها. عايزة اقول لكم المكرونة هي مستوية خالص ومش معجنة. اتمنى تجربوه وتقولوا رايكم في التعليقات. حابة تغيري في الأكل في رمضان وعايزة أكلة كده مفيهاش لحوم، يبقى أنسب حاجة الكشري. هتعملي أحلى كشري بطعم وريحة المحلات بالظبط وأحلى كمان. اول حاجة هنحضرها للكشري البصل. بتجيبي بصل ابيض احمر المتاح عندك بالكمية اللي انت عايزاها، وبتقطعيه لشرايح رفيعة خالص، وحاولي تقطعيها كلها بسمك واحد علشان تكون سوا واحد اثناء القلي. حبيت اقطعه معاكم بالسكينة لكن تقدري تقطعيه، بيبقى فيه جزء كده بيجي مع محضر الطعام بيقطع لك البصل لشرايح رفيعة، او في المبشرة بيبقى فيه جزء مخصص لتقطيع البصل علشان يكون مقرمش معاكي. مش محتاج اي اضافات خالص، انا مش بضيف له اي اضافات ولا نشا ولا دقيق ولا خل ولا اي حاجة، مجرد ان انا بقطعه لشرايح رفيعه، وبتكوني منشفاه كويس جدا من الميه بعد ما غسلتيه. بعد ما قطعت البصل ببتدي اعمله بالشكل ده، اللي هو بفرد البصل عن بعضه. يبقى اول عامل من عوامل نجاح البصل ويطلع معانا مقرمش ان احنا بنقطعه لشرايح رفيعه متساويه الحجم. تاني خطوه التحمير. في طاسه او في حله بتنزلي بزيت، وعايزين الزيت يكون معانا غزير، عايزين الزيت يكون ساخن بس مش ساخن قوي. تختبريه بان انتي بتنزلي بشريحه من البصل، واول ما بتلاقي كده ظهر حواليها فقاعات بالشكل ده، يبقى دي درجة الحرارة المناسبة ان احنا نقلي فيها ونحمر البصل. بتنزلي بالبصل بس مش بالكمية كلها، حسب الكمية اللي انت مقطعاها. البصل مش عايزين تبقى الكمية كتيرة في الزيت علشان يتقلي براحته. في الاول الزيت بيكون على درجة حرارة متوسطة على النار، بس بعد ما بتنزلي بالبصل بتخلي درجة الحرارة اقل من المتوسط علشان البصل يتحمر وياخد اللون الذهبي براحته. وبتفضلي تقلبي في البصل بالشكل ده علشان البصل كله يتحمر وياخد اللون. واول ما بتلاقيه اخد اللون الذهبي وبقى معاكي بالشكل ده بتخرجيه على طول، ما بتستنيش عليه تاني لان لسه لما بنخرجه كمان بيغمق اكتر. بتخرجيه وبتصفيه في مصفى بالشكل ده. فايدة المصفى انها تخليه يدخله هوا من كل ناحية وهيقرمش معاكي. وانتي بتخرجي البصل هتلاحظي ان هو لسه طري معاكي، ما تقلقيش هو هيقرمش بعد كده. اول مجموعة قليتيها بعد ما صفيتيها في المصفى هتلاقيها بردت. بعد كده هتصفيها على مناديل المطبخ علشان تصفي اي زيوت زياده فيها. هتحمري الكميه كلها بنفس الطريقه، وزي ما قلت لك ما تنزليش بكميه بصل كتيره في الزيت علشان ياخد وقته ويتحمر براحته. وزي ما انتم ملاحظين اول مجموعه قليناها هي مقرمشه خالص وكلها لونها موحد لانها كلها متقطعه سوا واحد، فاتحمرت كلها في وقت واحد. هتصفيها على مناديل مطبخ زي ما قلت لك. لو مشيتي على الخطوات اللي انا قلت لك عليها في البصل هيطلع معاكي البصل مقرمش جدا، وهيفضل معاكي مقرمش اطول وقت ممكن. تقدري تحتفظي بيه في برطمانات لو كميه زياده في التلاجة وتستخدميه في اي وصفه وهيفضل معاكي مقرمش. الزيت اللي حمرنا فيه البصل هنستخدمه في بقيه وصفه الكشري، وتقدري تستخدميه في اي وصفه تانية لو الكميه زياده معاكي. حله نزلت بحوالي 4-5 معالق كبار من زيت البصل. اول ما يسخن هتنزلي عليه ب2 معلقه كبيره من صلصه الطماطم. بحب اقلب الصلصة الاول كده مع الزيت بالشكل ده. بعد كده هنزل بحوالي 3 كوبايات من صلصة الطماطم. الصلصة دي هتلاحظوا ان هي مركزة شوية لان الصلصة دي انا بعملها وبحتفظ بيها في الفريزر وبستخدمها في وصفات كتير. خففتها بشوية من المية. عايزة اقولكم لما بعمل الصلصة دي بتوفر عليا وقت كتير وبتريحني. طيب لو انت لسه ضاربة طماطم وضفتيها مفيش مشكلة، بس ساعتها ضيفي نص معلقة صغيرة من السكر. انا مش هضيف سكر لان الصلصة دي بالفعل كان عليها سكر. نزلت ب2 معلقة صغيرة من الملح، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، نص معلقة صغيرة من الكمون، معلقة صغيرة من الكزبرة الناعمة، نص معلقة صغيرة من الثوم البودر، نص معلقة صغيرة من البصل البودر. هتقلبي البهارات مع الصلصة كويس وهتسيبي الصلصة تغلي غلوتين 3. صلصة الكشري ما بتبقاش تقيلة يعني مش متسبكة قوي، بتبقى خفيفة شوية. آخر إضافات بنضيفها لما خلاص هنقفل على صلصة الكشري: معلقة صغيرة مليانة من 7 بهارات، ربع معلقة صغيرة من البابريكا، رشة كده بسيطة من القرفة، 2 معلقة صغيرة مليانين من الثوم المفروم ناعم، 2 معلقة كبيرة من الخل الأبيض. هتقلبيهم كويس جدا مع صلصة الطماطم، وبكده الصلصة بقت جاهزة معانا. وهتشمي أحلى ريحة صلصة كشري، ريحتها بجد رهيبة وطعمها بجد مميز. هتحسي ان انتي نفس طعم وريحة صلصة الكشري اللي بنشتريها من بره واحلى كمان. تالت حاجة هنحضرها للكشري العدس. معايا عدس بجبة 2.5 كوبايات، بتكوني منضفاه وغسلاه كويس جدا. هتنزلي عليه بمية بس ما تنزليش بمية كتير
بمعنى ان انت ما تمليش الحله ميه قوي، احنا مش عايزين العدس يبقى معانا طري كده ومعجن، عايزينه مفلفل. نزلت عليه بنص معلقه صغيره من الكمون، نص معلقه صغيره من الملح، وهتسيبيه على النار لحد ما يستوي معاكي. لما يبتدي يغلي بتوربي الغطا علشان ما يفرش معاكي، وكل شويه بتلاحظيه وتراقبيه تشوفي كده لو الميه قلت عشان ما ينشفش منك بتزودي له شويه ميه. هنا كان العدس نص سوا، هاخد تقريبا منه نص الكميه لان لسه هضيفها على الرز، فعايزاه ما تكونش استوت سوا كامل. وباقي الكميه هضيف لها شويه ميه مغليه واسيبها لحد ما تستوي تمام. زي ما انتم ملاحظين انا منزلتش بميه كتير، وده شكل العدس بعد ما استوى معانا. شايفين عامل ازاي واستوى مظبوط ومفلفل وما عجنش معايا، لان زي ما قلت لكم ما بنزودش ميه كتير قوي علشان ما يتهريش مننا. في حله تانية هنحضر الرز. نزلت تقريبا من نص كوب من الزيت اللي قلينا فيه البصل. اول ما الزيت يسخن هتنزلي بالشعريه. انا نزلت ب2 كوب من الشعريه. كميه الشعريه هتبقى حسب كميه الرز اللي بتعمليه، بمعنى لكل كوب من الرز نص كوب من الشعريه. هتحمري الشعريه كويس جدا لحد ما تاخد معاكي اللون الذهبي الجميل. للاسف اكتشفت ان انا ما كنتش بصور في اللحظه دي. بعد ما الشعريه حمرت كويس جدا نزلت ب4 كوبايات من الرز، غسلهم كويس ومصفيهم كويس جدا من الميه. عليهم 4 معالق كبيره من العدس الاصفر، وهننزل بالعدس اللي احنا كنا واخدينه اللي هو نص سوا. هنشوح الكلام ده كله مع الزيت تشويحة كويسة جدا. الخطوة دي هتخلي الرز معاكي طالع مفلفل جدا. بحب دايما اضيف عدس اصفر مع رز الكشري. لكل كوباية رز معلقة كبيرة من العدس الاصفر. بعد ما شوحت الرز بقى معايا بالشكل ده هنزل عليهم بمعلقة كبيرة مليانة من الملح، نص معلقة صغيرة من 7 بهارات. عايزة اقولكوا اضافة ال7 بهارات للكشري بيفرق جدا في الطعم وفي الريحة فعلا. بعد ما قلبت الملح مع الرز كويس جدا هتنزلي بالمية. بنزل بمية مغلية. المية ما بتكونش كتيرة قوي، بمعنى ان انتي بتزوديها عن الرز حوالي نص عقلة بالشكل ده. هتغطي الرز واول ما يبتدي يغلي معاكي ويبقى بالشكل ده هتهدي النار عليه خالص. الرز مش هياخد وقت في التسوية خالص وهتلاقيه استوى وبقى معاكي بالشكل والجمال ده. شايفين قد ايه مفلفل؟ بجد خطير. هو البخار ظالم الصورة شوية مش باين الرز قوي من البخار، بس بجد خطير. يلا نحضر المكرونة. في حلة فيها مية مغلية هتنزلي باي نوع مكرونه بتحبيه، ويكون معاه مكرونه سباكيتي. دايما الكشري معروف انه بيكون عليه نوعين من المكرونه، مكرونه اي شكل مع مكرونه سباكيتي. والكميه اللي هتستخدميها حسب احتياجاتك. انا استخدمت تقريبا اقل من نص كيلو من كل نوع. واول ما المكرونه تستوي معاكي وتكون بالشكل ده بتخرجيها على طول وبتصفيها وبتغسليها بميه ساقعه. انا مش هقدر اقولك على وقت تسويه المكرونه لان بتختلف من نوع لتاني. نفس الحلة اللي سلقنا فيها المكرونة نزلت تقريبا ب4 معالق كبيرة من الزيت. هتنزلي بالمكرونة وتقلبيها كويس مع الزيت. نزلت عليهم بمعلقة صغيرة من الملح، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ربع معلقة صغيرة من البصل البودر، ربع معلقة صغيرة من الثوم البودر، ربع معلقة صغيرة من الكمون. هتقلبي البهارات مع المكرونة كويس جدا، وبكده المكرونة بقت جاهزة معانا. والكشري طبعا ما يحلاش من غير الدقة. معايا كوبايه ونص من الميه، ميه من الحنفيه عادي. نزلت عليهم بمعلقه صغيره من الثوم المفروم، ربع معلقه صغيره من الملح، ربع معلقه صغيره من الثوم البودر، ربع معلقه صغيره من البصل البودر، ربع معلقه صغيره من الكمون، ربع معلقه صغيره من الكزبره الناعمه، شويه من الفلفل الاسود، رشه بسيطه خالص، رشه من الشطه، ربع معلقه صغيره من البابريكا، ربع معلقه صغيره من السبع بهارات. هنزل عليهم بربع كوب من عصير الليمون، 3 معالق كبيره من الخل الابيض. تقدري تزودي كميه الخل حسب رغبتك. واخر حاجه معلقه كبيره من زيت البصل. هتقلبي بقى الدقه دي مع بعض كويس جدا وهتدوقي احلى دقه للكشري. عايزه اقول لكم بجد ده مش كلام، انتوا ان شاء الله لما تجربوا الكشري بالطريقه دي هتشوفوا قد ايه الفرق والطعم حاجه كده رهيبه. ولا اخدت شويه من صلصه الطماطم ونزلت عليهم بمعلقه صغيره من الشطه. هتقلبي الشطه مع الصلصه كويس جدا وكده بقى معانا شطه. يلا نحضر احلى طبق كشري. هننزل اول حاجه بالرز. ترتيب طبعا الكشري حسب رغبتك. انا بحب انزل بالرز الاول. طبعا الشكل بيتكلم عن نفسه، الرز شكله مفلفل خالص. هتنزلي عليه بالمكرونه وشويه من العدس، ونزلت عليهم بشويه من البصل وشويه من الحمص. الحمص ده بيبقى موجود عندي دايما، بكون سلقه كميه وحطاها في الفريزر بستخدمها في اي وصفه انا محتاجاه فيها. وهتنزلي عليها بقى بصوص الصلصه الرهيب. شايفين الصوص خطير ازاي؟ ظبطي بقى طبق الكشري زي ما بتحبي، شويه من الدقه شويه من الشطه، وهتاكلي احلى طبق كشري. زي ما بقولك طعمه وريحه خطير. ريحه الكشري هتحسي ان هي نفس ريحه الكشري اللي بتشتريه جاهز من بره، والطعم هتلاقيه احلى كتير من الكشري اللي بتشتريه من المحلات. وكفايه انه كمان هيكون انضف وانتي اللي عاملاه بنفسك. عايزة تعملي فطار سهل وسريع في نص ساعة؟
بدون لحوم، يبقى جلاش الجبن بيبقى طعمه خطير جدا. تقدري تعمليه على الفطار في رمضان. في بوله هنزل بكوبايه من الجبنه القريش. عايزه اقول لكم اللي ما بيحبش الجبنه القريش، الجبنه القريش مش بيبان طعمها خالص في الوصفه دي. اولادي مش غاويين الجبنه القريش ومش بيحسوا ان هي موجوده اصلا في الجلاش. كوبايه ونص من ميكس الجبن، جبنه موزاريلا على جبنه رومي، تقدري تضيفي جبنه شيدر، اي انواع جبنه بتحبيها تقدري تضيفيها في الوصفه دي. وبرده تقدري تتحكمي في كميه الجبن. نزلت فلفلايه خضراء مقطعاها صغير، ولو عندك فلفل الوان تقدري تضيفيه بيبقى حلو قوي، بس للاسف ما كانش عندي ساعتها. زيتون مقطعاه لقطع صغيره خالص. هتنزلي عليهم بشويه من البقدونس، شويه من الزعتر، معلقه كبيره من زيت الزيتون. لو ما عندكيش زيت زيتون ما تضيفيش زيت خالص، هي بس مجرد ان هي بتدي نكهه وطعم حلو. تقلبي ميكس الجبن ده مع بعضه كويس جدا. كده الحشوه بقت جاهزه معايا. انا استخدمت صينيه مقاس 28 في 28. هتدهنيها دهنه سمنه الاول كويس جدا بالشكل ده. معايا نص كيلو من الجلاش. يفضل ان انت تلفي الجلاش في فوطه مطبخ نظيفه علشان يفضل طري معاكي. هعمل معاكم النهارده الجلاش بطريقه سهله خالص من غير ما تفردي ورقه ورقه وتدهنيها. هتفردي نصه تحت الحشوه والباقي هتفرديه فوق الحشوه. هنا كنت فردت النص الاولاني من الجلاش، وبتحاولي تظبطي الزوادي اللي فيه بالشكل ده. بعد كده هتوزعي الحشوه بالتساوي بالشكل ده. بعد كده هتفردي عليها الجزء التاني من الجلاش. هنحضر الخلطه او التشريبه اللي هنسقي بيها الجلاش. هنزل بكوبايه من الحليب، كوب صغير من الزبادي تقريبا 2 معلقه كبيره. العلبه بقيتها ما كانش عايز ينزل معايا. بعد كده هنزل عليهم ببيضة واحدة، مكعب مرقة، معلقة صغيرة ممسوحة من الملح، معلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر، نص معلقة صغيرة فلفل اسود. هتضربيهم بالهاند بلندر او بالخلاط اليدوي او في الخلاط زي ما تحبي، بس انا بحب اضربهم كويس جدا في الخلاط او بالهاند بلندر. بعد كده هتقسمي الجلاش بالحجم اللي انت عايزاه. انا قسمته لقطع كبيرة الحجم. زي ما انتم ملاحظين انا لسه ما زودتش اي مادة دهنية للتشريبة. هقول لكم هزودها امتى. تنزلي بالتشريب على الجلاش وبتحاولي تظبطي الاطراف بتاعه الجلاش بعد كده، لان انت لما بتنزلي بالتشريبه الجلاش هيطرى معاكي وهيبقى سهل معاكي ان انت تداريها بالشكل ده. بتكوني مسخنه الفرن على درجه حراره 200. بتدخليه في الرف الاوسط، واول ما التشريبه دي تبتدي تتشرب معاكي هتخرجي الصينيه، وبالسكينه هترجعي تفصلي اطراف الجلاش عن الصينيه بالشكل ده، وترجعي تعيدي تاني على الاجزاء اللي كنت مقسماها في الجلاش. بعد كده هتنزلي بتلت كوبايه من السمنه المذابه او الزيت، المهم يكون الزيت او السمنه يكونوا سخنين. وبتحاولي توزعي السمنه كويس جدا علشان تدخل في اطراف الجلاش وفي النص عشان تعمل الطبقات بتاعه الجلاش اللي احنا عارفينها. طب ايه الميزه اللي احنا بنضيف السمنه دلوقتي مش بنضيفها مع التشريبه؟ اولا بصراحه انا كان المفروض اضيف السمنه مع التشريبه بس نسيت. بس الغلطه دي خلتني اخد بالي من حاجه حلوه جدا. اولا لما ضفتها كده قللت كميه السمنه، لكن انا لو هضيفها مع التشريبه عادي هضيف حوالي كوبايه الا ربع من السمنه المذابه او الزيت. تاني حاجه الجلاش فعلا طلع معايا خطير. حسيت ان هو مقرمش وفي نفس الوقت طري، ووشه كده مكرمش واخد شكل الرقاق. عايزه اقول لكم كانت احلى غلطه. بعد كده هعمله بالطريقه دي. عايزه اقول لكم رغم ان احنا ضفنا السمنه في الاخر خالص بس طالع مورق جدا. عايزاكم تلاحظوا التوريقات بتاعه الجلاش وواخد من تحت طبقه مقرمشه ازاي. خطير بجد. واللون بتاعه مظبوط جدا. التوريقه هتبان اكتر لما اقسمه. عايزاكم تخلي بالكم وتشوفوا بيتقسم بسهوله ازاي، طري ومقرمش في نفس الوقت، بجد رهيب. لازم تجربوه بالطريقه دي. الوصفة دي بقى تقدري تعمليها كطبق جانبي على الفطار او على السحور. بطاطس الجمبري مقرمشة قرمشة رهيبة. فيلا بينا نشوف الطريقة. اول حاجه نوع البطاطس يكون بطاطس آلية، بتقطعي الكميه اللي انت عايزاها. بتقطعي البطاطس يكون حجمها متوسط، ما تبقاش سميكه قوي ولا رفيعه قوي. هتقلي البطاطس في زيت ساخن غزير، واول ما البطاطس تشمع وتاخد لون ذهبي خفيف بالشكل ده تخرجيها على طول وتصفيها كويس جدا على مناديل المطبخ علشان تمتص اي زيوت زياده. هتقلي الكميه كلها بنفس الطريقه وتسيبي البطاطس لحد ما تبرد تماما. الوقت ده هنحضر الخلطه اللي هي سر قرمشه البطاطس. في بوله نزلت بكوبايه ونص من الدقيق، عليهم 3 معالق كبيره من النشا، معلقه صغيره ممسوحه من البيكنج باودر، ربع معلقه صغيره مليانه من البيكنج صودا. مفيش بيكنج صودا زودي كميه البيكنج باودر لمعلقه صغيره مليانه. هنزل بمعلقه صغيره من الملح، ربع معلقه صغيره من بودره الزعفران. لو مش متوفره ممكن تنزلي بشويه صغيرين خالص من الكركم، ما تزوديش عشان ما يغيرش في الطعم. احنا عايزين ناخد اللون بس مش اكتر. معايا كوبايه ونص من الميه، مش هتنزلي بالميه مره واحده، هتنزلي بيها بالتدريج. عايزين قوام الخليط يكون معانا وسط، ولا هو خفيف قوي ولا هو تقيل، شبه قوام البانكيك. بتقلبي كويس جدا. عايزين الخليط يكون معانا ناعم ما فيهوش اي تكتلات. كده الخليط بقى جاهز معانا.
هتنزلي بالبطاطس بعد ما بردت على الخليط وتقلبيها كويس وبالراحة، وما تنزليش بكمية البطاطس كلها مرة واحدة. بعد كده هنرجع نقليها في الزيت. الزيت بيكون ساخن بس مش بيكون ساخن قوي. واول ما الزيت بيسخن معاكي بتخلي درجة الحرارة اقل من المتوسط علشان البطاطس تتقلي براحتها وتفضل معاكي مقرمشة اطول وقت ممكن. وبتنزلي بالبطاطس واحدة بوحدتها علشان تتقلي براحتها. لو نزلت بمجموعة مرة واحدة هتلاقيها كلها لزقت في بعض. واول ما تبتدي تتشمع معاكي هتفضلي تقلبي فيها لحد ما تاخد اللون الخطير ده. هتخرجيها وتصفيها على مناديل المطبخ علشان تمتص اي زيوت زياده. سامعين صوت القرمشه رهيبه. هتعملي الكميه كلها بنفس الطريقه. والبطاطس وهي لسه سخنه هتنزلي عليها ببهارات البطاطس او اي بهارات بتحبيها. سامعين الجمال. عايزه اقول لكم البطاطس هتفضل معاكم قرمشه لاخر واحده. انتوا اي بطاطس جربتوها قبل كده وجربوا البطاطس بالطريقه دي. احلى حاجه فيها ان انتي تقدري تاكليها لوحدها او جنب اي وجبه او تعمليها كوجبه غدا. تاكليها كده سندوتشات ومعاها سلطات. اعتقد مفيش اجمل من كده. اخر وصفه معانا النهارده البيتزا. معلش طولت عليكم الفيديو النهارده بس حبيت اجمع لكم اكتر الوصفات اللي تقدري تغيري بيها في رمضان وتنجز معاكي. فالبيتزا فعلا من الاكلات اللي تقدري تغيري بيها وبيحبها الكبير والصغير. هعملها معاكم النهارده بطريقه سهله جدا وبمكونات بسيطه. جربي الطريقه دي وانت هتعتمديها للبيتزا ان شاء الله. فيلا بينا نشوف الطريقه. توكلنا على الله. بولة هنزل ب2 كوب من الدقيق ما يعادل 250 جرام من الدقيق. هنزل عليهم بنص معلقه صغيره من الخميره الفوريه ما يعادل 2 جرام. نص معلقه صغيره من السكر ما يعادل 2 جرام. معلقه صغيره من الملح ما يعادل 4 جرام. عجينه البيتزا الاصليه والبيتزا الايطالي خاصه ما بيبقاش فيها مكونات كتير. دقيق، خميره، ميه، سكر، ملح، مفيش اكتر من كده. قلبت المواد الجافة مع بعض كويس جدا. بيكون معايا كوب من المية الدافية. ممكن ما تستخدميش المية كلها، ممكن تحتاجي كوباية الا ربع بس من المية حسب نوع الدقيق. في المرحلة دي احنا بنلم العجينة كويس وبنشوف هنحتاج مية قد ايه. انا تقريبا استخدمت كوباية الا ربع زائد معلقة كبيرة من المية. وزي ما قلتلك كمية المية او السوائل هتختلف حسب نوع الدقيق. بعد ما لميت العجينة كويس هبتدي اعجن فيها كويس جدا بس هنزل عليها الاول بمعلقة صغيرة من زيت الزيتون او اي زيت نباتي. ما تنزليش باكتر من كده. وهتعجني في العجينة دي كويس جدا مش اقل من 10 دقايق. عايزين عجينة طرية معاكي وبتلزق في الايد بسيط. لكن وانتي بتعجني لو حسيتي ان هي بتلزق معاكي قوي رش عليها شوية من الدقيق بس ما تزوديش الدقيق. لان زيادة كمية الدقيق هتخلي العجينة معاكي ناشفة. شايفين العجينة بتلزق في ايدي ازاي؟ بس برضو مش هزود دقيق تاني. هفضل اعجن فيها لحد ما العجينة تتلم وتبقى معايا بالشكل ده. انا عايزة عجينة طرية بتلزق في الايد بسيط. بجد العجينة كانت مظبوطة جدا. سببين يخلوا العجينة معاكي ناشفة: انك تزودي كمية الدقيق في العجينة او تزودي كمية الزيت. هتسيبي العجينة ترتاح وتخمر في بولة رشاها بالدقيق بالشكل ده. وهترش على العجينة برضو شوية من الدقيق. هتغطيها وتسيبيها تخمر مش اقل من ساعة. عجينة البيتزا لازم ترتاح وتخمر وقت كويس. واهم من ان هي تخمر كمان وتضاعف حجمها عايزينها تكون مرتاحة وقت كويس جدا. يعني ممكن تعمليها من بالليل وتسيبيها ترتاح في التلاجة لتاني يوم. هتاخدي نتيجة رائعة. محلات البيتزا ما بيبقوش عاجنين العجينة يوميها، بيبقوا عاجنينها من اليوم اللي قبله كمان ويسيبوها ترتاح يوم كامل. بعد ما سبت العجينة ارتاحت مش اقل من ساعة هترش السطح اللي انت بتفردي عليه شوية كويسين من الدقيق. وترش العجينة برضو دقيق من فوق بالشكل ده. هتبتدي تفرديها بايدك او بالنشابة هتلاقيها بتتفرد معاكي بكل سهولة. لو ما لقيتيش العجينة بتتفرد معاكي كويس يبقى العجينة عايزة ترتاح كمان شوية. وده فايدة ان العجينة ترتاح. هتلاقيها بتتفرد معاكي بكل سهولة وليونة. وبايديكي هتبتدي تفردي العجينة من جوه لبره بالشكل ده بحيث ان اطراف العجينة تكون سميكة زي اللي بنشتريها من بره بالظبط. ملحوظة مهمة: وانتي بتفردي عجينة البيتزا لازم يكون تحتها كمية كويسة من الدقيق. شايفين الشكل عامل ازاي؟ علشان الموضوع ده يخليكي ما تحتاجيش تدهني الصينية اي مادة دهنية. ده لو انتي هتفرديها من الاول على السطح زي ما انا عملت كده. لكن لو انتي هتفرديها في الصينية من الاول يبقى يفضل ان انتي تدهنيها مادة دهنية. طبقة الدقيق دي بتبقى طبقة عازلة بتخلي البيتزا ما تلزقش في الصينية خالص. زي ما انتم ملاحظين بعمل بصوابعي اطراف البيتزا بالشكل ده. هحضر معاكم صلصة البيتزا سريعة وفي نفس الوقت لذيذة جدا. معايا معلقتين كبار من معجون الطماطم اللي هي صلصة الطماطم المعلبة. نزلت عليهم بمعلقة كبيرة من الكاتشب، نص معلقة صغيرة من الزعتر، شوية من الملح، ربع معلقة صغيرة فلفل اسود، نص معلقة صغيرة من الثوم البودر، نص معلقة صغيرة من البصل البودر، معلقة كبيرة من زيت الزيتون او اي زيت نباتي متوفر عندك. هتقلبي الصوص ده كويس مع بعضه كويس جدا. وبكده بقى معاكي احلى صلصة بيتزا. طعمها بجد بيكون مميز جدا وفي نفس الوقت سريع مش بياخد معاكي وقت. لكن لو عايزة صلصة البيتزا زي ما بتتعمل بالظبط
انا كنت عاملها في فيديو قبل كده، هسيبه لكم في صندوق الوصف. هتوزعي الصلصه على البيتزا كويس، وحاولي ما تجيبيش على الاطراف. حجم البيتزا اللي انا عاملاه معاكم النهارده في صينيه مقاس 30 بيطلع البيتزا حلوه وسمكها كويس، لا هي رفيعه قوي ولا هي سميكه. لكن لو بتحبي البيتزا تكون سميكه هتعمليها في صينيه مقاس اصغر، ويفضل ساعتها ان انتي تخرمي البيتزا بالشوكه. ولو عايزاها تكون رقيقه معاكي خالص هتعمليها في صينيه مقاس اكبر. النهارده هعمل معاكم البيتزا بالخضار، مش هضيف اي حاجه زياده، عاملاها بمكونات بسيطه خالص. الاول هوزع طبقه بسيطه من الجبنه الموتزاريلا، بعد كده هنزل بشرايح من الزيتون، من الطماطم، الفلفل الاخضر، البصل، اي اضافات بتحبي تضيفيها هتضيفيها. طبعا تقدري تضيفي اي نوع من اللحوم المصنعه، او تعملي بيتزا المشروم بتبقى خطيره جدا، عملتها معاكم قبل كده، هسيب لكم الطريقه في صندوق الوصف. او لو عندك قطعه من البانيه تشوحيها كده وتقطعيها فوق البيتزا بتكون لذيذه جدا. بس زي ما قلت لكم حبيت اعمل معاكم النهارده البيتزا بطريقه بسيطه جدا. نزلت بشرايح من الفلفل الحار الاحمر بتخلي البيتزا سبايسي، واخر حاجه وزعت شويه من الجبنه الموتزاريلا بالشكل ده. وبكده البيتزا بقت جاهزه معانا للتسويه. بالنسبه للتسويه في فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 200، بتدخليها في الرف التاني من تحت، وبكون مشغله فرن فقط. لكن لو عايزه الجبنه تاخد لون من فوق وتحمر بتفتحي عليها الشوايه اخر دقيقتين. وكده يبقى عملتي بيتزا سهله سريعه، ما اخدتش معانا وقت، تقدري تعمليها على الغدا على العشاء في اي وقت تقدري تحضريها. شايفين السمك عامل ازاي؟ سمكها مظبوط جدا، العجينة هشة وطرية خالص. البيتزا هنا كانت سخنة جدا جدا، مكنتش عارفة اقطعها خالص، مكنتش عارفة امسكها اصلا. بيتزا بجد طعمها وريحتها في منتهى اللذاذة، احلى من اللي بنشتريها من المحلات بمراحل. فليه نشتري البيتزا من بره واحنا نقدر نعمل احلى من اللي بنشتريها كمان؟ وصفاتنا النهاردة كلها وصفات سهلة وسريعة جدا تنجز معاكي في اي وقت. لو عجبتكم الوصفات اتمنى ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش. أسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.